زين اصبر. جيب صاروا ماروكا بطرح ليه. 380 الزربيه. هيا زربيه 3 دي منا 300. اصبر يطلع ال live. métrage سمي ال métrage سمي فيها 3 مترات على زوج. زين اصبر يطلع. وين راكم اصحاب ال live؟ جديد جديد coupe canapé كل جديد اليوم. اليوم غير الضغط. 380 الزربيه هيا 380 solde. لا خي ما يلحقش. زربيه solde 380 برك. فريدي راني جاك فريدة. شعل الضوء فريدة. 380 tapis couloir. هيا جماعة live طلعوا نوضوا. tapis couloir solde. tapis couloir ب 190 برك هيا. هاو اطلع يطلع. هيا حل حل زرابه صديق يلا. يلا بسم الله. هيا ذي شنو صار هو قدها هي 380. ها زربيه 380. 380 الكبيرة هاي. هات الصغيرة اي تاع صالون الكبيرة 380. هيا يا جماعة live طلعوا. اول partage يا جماعة. فرحونا شو partage. هيا يا جماعة طلعوا طلعوا ال live. 380 برك. روح الله يبارك les couleurs les modèles. ها 380 برك. تفضلي مدام تفضلي. هات سلام الصغير يزيد يشوف الصغير. شوف الحاجة انا عطيها الزربيه. نعطيك واحدة خالتي. partage ال partage. هاي 250 من الزربيه الصغيرة. الصغيرة ب 250 الكبيرة 380. روح روح. الصغيرة ب 100 برك الكبيرة ب 150. الكبيرة 400 راس على زوج ب 150. كسر كسر. ها هاي روح روح. هاي منا تاع الشمبره منها. ها يا الشمبره قداش؟ 250. 250 هيا. هات les couleurs. صوت خويا ها promotion تفضل. les soldes لي 300 خالتي ها راه معاك. ها 250 شكيب شوف الناس مني شكيب. 250 عطاك وخذ لي تاعها صاير 250. هاي 250. قوم عليك تاعها ها وليها. 250. 250 زربيه الشومبره من 250. ها 250 برك. حل حل شوف هاي couleur الله يبارك ما شاء الله هذه. ها couleur الله يبارك. اللي تدي زوج نحسبوا لها 240 برك. هذيك كبيرة. 240 تدي زوج الواحدة 250. روح زيد منا tapis couloir. نحي الزربيه حطها لي. خليها خليها tapis couloir. لا لا نحي الزربيه خير والله. tapis couloir. tapis couloir قد هذا؟ 3 مترات 190 الف. ها 3 مترات وحده ب 190 الف. 3 متر وحده 190 الف برك. ها هذا 3 متر وحده 190 وفي des couleurs. حلو عند سكره. نروح وحده 190. 3 مترات وحده 190. tapis couloir في des couleurs في des modèles ب 190 الف برك. ها ما شاء الله. وانت دير bon هاي هذا وحده. اعطي لي وحده. احكي شو منه. منا 190. 3 مترات 190. زيد تصور من هذيك couleur فتحي. وراه. ها من. هذه couleur الله يبارك، 3 متر وحده هذا ب 190 الف. 3 متر ب 190. و les burnous شحال؟ les burnous 240. و les burnous 240 الف. ها واش تجبد تسهل روح. الهبال عند صديق. كلش solde الله يبارك، تفضل. معك. الله يبارك السلعة. ما تغانيش خويا، ما تغانيش. شو ربي يبارك، la matière خشينه، la matière روعه ب 190 الف. الجري مع العامي يطربق الجدر خالتي. تفضلي تفضلي. هذو تاع tapis couloir مونسي. كاين غير هذا برك، العريض ما كاينش ما اكثر. les couleurs الله يبارك كاينين، les couleurs les modèles. زرابه. Solde promotion. Tapis couloir من les couleurs. ارواح 190 برك. 190 3 متر. 3 مترات. 190. و 3 مترات برون قداه. و3 مترات مع ال roue تاعو 240. 240 وربع مترات. وربع مترات 250. 250 ربع مترات برك. او 250 راكم تسمعوها، 250 ربع مترات. تفضل تفضل. هذا 550. 250 ربع مترات خالتي، هذا ب 190. راه دخل تشوفي فرنسا. عندنا من couvre canapé. كاين كل جديد. Couvre canapé ثانية style salon marocain هي 170 برك. 170. شو ربي يبارك. 170 ما شاء الله. Couvre canapé روعه 170 les couleurs و les modèles. تفضلوا المحل، محل حي بالله مقابل جرده. منين l'arrêt تاع بيس تاع 30. مرحبا بكم، محل بكي الصديق ترحبوا بكم. انواع les couleurs les modèles 170. 170 موديل هاي 170 style salon marocain هذا هي. هذا روعه 170 ان شاء الله. مرحبا بكم. كاين هذا 90. هذا 90. 90 برك. La matière كمخه موديل هاي. كبه تاع 2000 هي فاريتها، كبه ب 2000 هي فاريتها صاي. الدوز تاعي 90 برك. عندنا couvre canapé ثاني solde منها 90000. في الكمخه حاجة مليحة، اغسل وقلب. عامل مليح. 90 برك. Couvre canapé وزوج تاعو 90. هذا ب 80. ب 80 تاع السلك ب 80. السلك ب 80 برك. وهذا 90. وهذا 90. مرحبا بكم. تاع الكمخه خير يعني. تاع الكمخه خير، خاطرش المدام كي تغسلها في الماشينه مش هذا والو. هذا اغسل وقلب مدام tissu من المليح. هاي 90 برك. فيه كولورات روعه. مرحبا بكم. شو الله يبارك. القرونه، الكري والنوار، الكري، المارو، الباج. طروادي هاني. هذا ثاني موديل مليح. هذا fort qualité تاعو مليح 170 ثاني. هذا solde حاجة fort. Tissu تاعو qualité مليحة تاع الترك، نوعية ما شاء الله. هاي وفي les couleurs ثاني 170 برك. شوف الله يبارك. ومخيط بال cordon. مخدوم style salon marocain. هذا سلعه جديدة. شوف الله يبارك. شوف كيف مخيط. راكم تشوف عبدو كسل تشوف منين. شو الله يبارك. وجه حتى مطرح orthopédique. شو الله يبارك كبير. Couvre تاعو زوج مخاط. لا بكم. لا مرحبا بكم. لا لا لا. الله يبارك. 170 برك. Solde. هاي اروح انا عندكم مخدة اللوط اللي جبناها سيليكون جديد. اروح مخدة اللوات. هاي حاجة مليحة منها 45000 برك. 45 3D هايلة 45000. وكاينه هذه منها 25000. وكاينه هذه ثاني زوتيل. هذه حاجة مليحة سيليكوني، حاجة روعه. هذه مليحة. هذه حاجة مليحة ثاني سبان solde 70000 برك. Qualité من المليحه. شوف الله يبارك اللوات. شوف مخدة orthopédique حاجة fort. هاي سيليكوني حاجة مليحة 70000 برك. هذه هاي solde 70000 ماركة من المليح. ها ميكو المدة تاعها.